السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض شنطة حجمها صغير شوية. هحتاج لها ده الخرز ده. انا هجيب هنا 3 الوان. طبعا الالوان كل واحد يختار الالوان اللي هو عايزها والمقص والخيط، ويلا بينا نبدأ الشغل مع بعض. اول حاجة هشتغل غرزة رباعي من 4 خرزات. هقوم موسطنة الخيط، عملت حلقة وهدخل الطرف التاني في الحلقة وهربط. ده عندي اول غرزة بالشكل ده. بعد كده الطرف اللي ناحية اليمين ده هحط فيه خرزتين، هحط فيه واحدة زرقاء واحدة بيضة، وهرجع في الخرزة البيضة الطرف التاني ده هحط فيه خرزة بيضة، ادخل الطرف ده في الحلقة
انا كده يا جماعة عملت لحد هنا الجزء ده بالظبط زي بداية من الجزء ده. الثلاث خرزات اللي لونهم ازرق دول وبالهم الثلاث خرزات اللي لونهم ازرق دول. هكرر ده هنا تاني. بعد ما اكرره يبقى انا كده خلصت الوحدة كاملة. انا هعمل ده بره الفيديو وهرجع لكم بعد ما اكون خلصت الوحدة كلها على بعضها. هتبقى زي الوحدة دي بالظبط. هعمل الجزء ده هكمله زي ده وهقفلهم من الجنب مع بعض، هقفلهم مع بعض وهرجع لكم تاني بعد ما يكون الشكل النهائي ليها كده. وقفلتهم في النص بغرز رباعية باللون الابيض. انا هخلص الجزء ده وهرجع لكم تاني بعد ما يكونوا الجزئين خلصانين. انا رجعت لكم يا جماعه بعد ما خلصت بالشكل ده الشنطه زي ما قلت. عملت الجزئين دول وقفلت الشنطه من تحت بغرز رباعيه كلها بالشكل ده. هنلاقي هنا 5 غرز وطلعت بالشكل ده برضو غرز رباعي من الجنبين قفلتها وعملت لها البطانه. ده شكل الشنطه من جوه. وركبت لها هنا سلسله. ممكن نعمل لها ايد بس انا حبيت اعمل لها سلسله عشان دي خرز محقون. وده كان شكل الشنطه بتاعتي. يا رب يكون عجبكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.